لا، انا كنت حطيت لكم واحد الفيديو وكنتمنى يكون نهار فيديو جديد في نهار جديد، والله يقوي الجديد، الله يقوي الجديد، وانا دائما معكم زعما تبارك الله، الله يقوي الجديد. كنت هضرت لكم على ولدي بوكريشه وقلت لكم شنو دار، والقضية ديال زنا المحارم انا عندي يقين وانا كنت متاكد بالبراءة، لانني انا عارفه ولدي اش كيسوا، وكنعرف التربية ديالي، وانا عارفه التربية ديالي كيف عامله. ماشي نسولك اشنو تيكا، نسولك قلتي التربية ديال يدك وعارفه يدك اش كتربي، ربات لينا بيدوفيليين. هضرتي على بكريشه ونسيتي الاخر ديال pédophile، ها اللي دخل الحبس. دابا درت هو راه التربية ديال يدك، علاش ما قلتيش وانا راه كنعرف اش كنربيو، وكنربي وليداتي مأدبين ومخلقين وما يقدروش يتعداو على بنات الناس، وما يقدروش يغتصبوا بنات الناس، وما يقدروش يتكرفسوا على بنات الناس. ها هذاك اللي في الحبس نسيتيه بوكريشه. دابا هذوك هو التربية ديال يدك. دابا انتيا انا كنعرف راسي اش كنربي، والتربية ديال يدي وكيف عامله التربية ديال يدي. والله يعطينا وجهك يا ودي يا بوكريشه، اودي شنيديكا، عفوا، الله يعطينا وجهك اودي يا شنيديكا. واخا طاحت وجبرناها. قلتي المشاكل، الله يقوي المشاكل، الله يقوي المشاكل بطريقتك، يعني بطريقة الكلام ديالك. قلت لهم ايها المتابعين انا كنتمنى لكم هذا الفيديو يعجبكم، ودائما الجديد، والله يقوي الجديد. انت شنو هو المحتوى ديالك؟ مشاكل. دخل الى تسنيتي السريعة شنو تقول تدخل في مشكل، تسنيتي سعاد شنو تقول تدخل في مشكل، تسنيتي العاقه شنو كتقول كتدخل في مشكل، ولدك في مشكل وبنتك في مشكل، وانت كتقول كل نهار فيديو جديد والله يقوي الجديد، يعني الله يقوي المشاكل. هذا هو المفهوم ديالك انت، الله يقوي المشاكل. بغيتي يا ودي المشاكل هانتينا فيهم، هانتيا فيهم يا ودي شنو ديك تتشبعي تتقولي بركة عليا من هاد المشاكل، شبعت قرعت، الله يجعل البركة. ها الله يجعل البركة. الخوت العزاز، انا باش نقول لكم الصراحة ديالي، انا ياك كل واحد رايه، ياك واحد يعني كيحل بمنطقة، واحد كيقتنع بداك الشيء اللي كاين. انا القضية ديال زنا المحارم اش نقول لكم، انا عندي شوية الشكوك اخوتي، وداك الشيء ما بغاش يحيد لي صراحة. ويحيى القضاء، واي كلمة قالها القضاء هي اللي كاين، عاش القضاء المغربي. انا كنهضر لكم على ديالي انا شخصيا شي حاجة شميت شي ريحه ما كاينش، ماشي هي هذيك، بحكم الغياب ديال الشهيده وبحكم الغياب ديال الشهود. المهم شي حاجة كتقول لي في خاطري كاين بك تربح، كاين شي حاجة تم، الله اعلم. واخا القضية وما فيها ديال شنيتيكا اللي النهار وما طوال وهي خارجه كتكلم. انت يا ودي شنيتيكا كخصك تدخلي ما بين عائلتك بالخيط ابيض، بحكم انك واحد المراة كبيرة مسنة، زعما انت خصك يكون عندك العقل. الا كانوا الصغار الحمى خصك تكون انت مولات العقل، تفهمنا؟ انت خصك تكون مولات العقل. سمعنا هاد الايامات ديك التمثيلية، وانا كنعتبرها هي تمثيلية ديال العاقه مع السريعة، انت صرفتي عليا، انت ما صرفتيش عليا، 3 المليون ما 3 المليون، شكون دا 3 المليون، شكون حط 3 المليون، هذاك الصداق ديالي، هذاك ماشي الصداق ديالي. واخا نعسنا فقنا جبرنا العاقه شرات المحل، كي دارت لها ما نعرف السيدة كتشكى على 3 المليون، من بعد دارت لينا شرات المحل. ويلي. وملي كنخرجوا لعند المتابعين كنقولوا لهم هذوك الناس هذوك راه كيضربوا عشرات الملايين في الشهر، ما كيتيقوناش. الحمد لله كاين الناس اللي كيتيقوا بنا وبالمصداقيه ديالنا، كيعرفوا الكلام ديالنا في الصح والكلام ديالنا في المحل ديالو. ولكن كاين شي وحدين اللي ما فاهمينش، كاين شي وحدين هي جاب لهم الله كنحاجيو عشرات الملايين. انت هذيك العاقه ديك المحل منين شريتي؟ شريتي على ظهر امك، عاد شريتيه على ظهر امك، شوف امك شريتيه على ظهر امك. انت شنيتيكا اللي كان خصك تدخلي ما بين السريعة والعاقه وتقول لهم شوفوا هذا الشيء هذا ما كانش خصو يخرج للعلن، ما كانش خصو يخرج مواقع التواصل الاجتماعي. ياك حنا عايشين مع بعضياتنا، ياك انت يا العاقه وانت يا السريعة وانا، ياك حنا مجموعين ديما كنتشوفوا ديما، ياك حنا مع بعضياتنا. واخا علاش خرجتوا اليوتيوب؟ السريعة كترد في الواسطة والعاقه مخبعه في البيت، حتى هي كدير فيديو من البيت. عوض يحلوا مشاكلهم في الخاص، لا، شي مخبع في الصاله، شي مخبع في بيت الناس، وجالسين كيتكلاشاو مع بعضياتهم. اذا شنو هذا؟ هذا الاستحمار، كيستحمروا المتابعين ديالهم، يعني كيعتبروهم كقطيع، كيستحمروهم بالطريقة اللي بغاو. ها وهنا باش نفكركم على انه حلال عليكم. وحرام على سعاد، لان النهار اللي كانت كتخرج سعاد كتقول لكم واك واك عباد الله، واك واك الحق، الظلم اللي كنتعرض ليه والهجوم اللي كنتعرض ليه، كتخرج شنيتيكا، كتخرج السريعه، كتقول لهم الام هذه، ام هذه ام اللي كتخرج وسخ اليوتيوب، ودي ام اللي كذا، والامور كتحلف الخاص وتحلف الكواليس، هادشي ما كانش خصو يخرج. وانتم يا الميكروب عايشين مع بعضياتكم وخرجتوا وسخكم من اليوتيوب، ها خرجتوا وسخكم من العالم، كلشي ولا كيتفرج في الوسخ ديالكم والنزاع ديالكم والمشاكل ديالكم. فين؟ في عقر الدار ديالكم، شي في الصاله، شي في بيت النعاس. ناقصنكم غير الرجال اللي كنتو فرحانين به راه في الحبيبيس وحكم على الحيط. المهم، هاد الشنيتيكا شنو هو الدور ديالها وشنو كان خصها دير؟ انت راه مرا كبيره، راه خصك على الاقل خصك تكون مرزنه شويه، ولكن بحكم ان الدم ديالك اللي كيجري فيك هو النيت اللي كيجري في ولادك وكيجري في دمك، بطبيعة الحال كلهم عندهم منهج واحد. تا انت قلتي انا غادي نحلب وغادي نرضع حتى انا من ديك البقرة اللي بحكم انهم بغاو يديروا واحد بزيبز صغير راسهم يرضعوا منه، خرجت شنيتيكا هي بغات ترضع على قولة الله اكبر كبيره. حتى شنيتيكا بغات ترضع، خصني حتى انا نحلب شويه. هذا واخا ناضت هاد شنيتيكا، خاص حتى هي المحتوى ديالها، تسنى العاقه تخرج دير شي فيديو، تخرج حتى هي. هادشي هذا بلاتي راه جاو لعندي وفكرنا وهضرنا على هذا المشكل. هذاك الشيء يخلي بيناتكم في الخاص، ياك نتوما كتقولوا ما خصكمش هادشي يخرجوا، هضروا في الخاص. اليوم جاو عندي بنيتاتي وهضرنا على هذاك المشكل. وايش من المشكل؟ صنعتو بزبوز، قول صنعنا داك البزبوز وغادي نهضروا على داك البزبوز اللي صنعنا وديك التمثيلية اللي درنا وديك السيناريو اللي صنعنا، والصراحة كلشي عاق بينا وكلشي فرشنا، وما بقيناش يا خوتي ما نحشموا نكذبوا عليكم كثر ديك الكذوب اللي كنكذبوا عليكم. وكان خصك تقول هكا، ما تقوليش لا هضرنا على داك المشكل. شمن مشكل؟ اين مشكل؟ ياك نتوما كتصنعوا مشكل وكتكلموا عليه، وليتو كتسرقوا بعضياتكم، شي كدا وشي، وحنا هادشي كنا كاملين عارفينه. ملي تابعاتكم الاخت سعاد تجار بناتها وتجار بشر وين كحلة بالبلا، خرجت السريعة وحنا عارفين ديك الخطة وشنو باغية دير، زعما راه انا كنصرف عليهم وهما ما كيصرفوش عليا، وزعما وكذا، وانا اللي متحمل المسؤولية وانا اللي كنخلص هادي وانا اللي كندير هادي وانا اللي كندير هادي وانا اللي كندير هادي. دارت فيديوهات باش نهار اللي تقدم ويقول لها شنو رايك كذا وكذا، ويسمعوا ليها قضية ديال التجارة في البشر، تقول لهم شوف انا كندير فيديوهات في يوتيوب، انا كنصرف راسي، انا كنصرف عليهم، انا اللي كندير ليهم، انا اللي كنفعل ليهم، دابا راه هما غير كيكذبوا عليا كيطنزوا عليا، وهادشي كامل ما كاينش منه. اي البنت اللي خرجتيها من الحمام عريانه، البنت اللي بينتي ليها كاكا ديالها، بيبيه ديالها، بينتي ليها كوكو بيبي ديالها، ماشي مشكل. التجارة ماشي في البشر، ياك كاينش تجارة في البشر، معليش اسيدي، ولكن تما قول لهم راه ما كاينش تجارة في البشر، ما كاينش تجارة في البشر. خرجتي مؤخرا اودي السريعة كتقول لهم عاونونا وبارطاجيونا ودعمونا، بغينا نخرجوا من ديون الكرا، عاونونا ودعمونا بغينا نخرجوا من ديور الكرا. تقتو بها خوتي؟ قولوا لي غير واش تقتو بها ديور الكرا؟ عندهم عشرات الملايين وكيشريو محلات، كلشي شرا محل 90 المليون، بنتو شرات محل ما عرفتش شحال شراتو، الروينه كلشي غادي يشري. السريعة راه عندها شي حوايج بلا ما نقول لكم، راه كلشي مخبع، كلشي ما بغاتش، هذيك غير كتخزن الشيكات على بياض والبلبله. الدار ما عندكمش. لعنة الله عليكم يا الكذابه يا الممسوخين، لعنة الله عليكم يا الكذابه يا الممسوخين اللي كتقولوا الدار ما عندناش، مخلصين الكرا وكنديروا الكرا وكنشريو الكرا. شي هاد الناس هادو شي ملي كيبغيو يمشيو يشريو شي دار بحال كيمشيو يقلبوا يشريو شي تليفون، والله العظيم بحال كيقلبوا يمشيو يشريو شي تليفون عادي، كيمشيو كيخلصوا كيف الماء. هاد الناس هادو ولاو عندهم مبالغ ماليه لدرجة ان ولات عندهم الدار كتساوي مقدار ديال التليفون عادي، تمشي تشري بحال كتشري تليفون. شحال الدار؟ 60 مليون، 70، ماشي مشكل، راه صافي. خويهم باش غدا يجيبوا الخدامة يسيقوا يعدلوا ويصبغوا، صافي غدا كتبقاو ساكن فيها، ضربوا الاثاث، كيزوق بيتها، شي كتزوق الصاله ديالها، شي كتزوق كذا. شي نهار بانت لهم يخرجوا من ديك الدار، يقولوا لك حنا غادي نبدلوا الكرا، لا هما غادي يمشيو لدار اخرى. بانت لهم هذيك صافي يسمحوا فيها ويمشيو يديروا دار اخرى، عاوتاني يمشيو عاوتاني شحال، شهرين الخدمه، 3 شهور الخدمه، 4 شهور الخدمه، يجمعوا لك 60 مليون، غادي يمشيو عاوتاني حتى شحال قدا وقدا، صافي خويو غادي يغدو الخدام يصبغوها. راه هاد الناس كيطنزوا عليكم عباد الله، وكيعيشين الرفاهيه، عايشين فلوس طائلة، كيضربوا غير بالكذوب والتحراميات. ولكن طال الزمان ولا خسر، كلشي غادي يتفسس لكم، وراه الحقيقة ديالكم بقات كتبان. غير اللي ما بغى يبقى تيقكم والسلام، اما حنا راه عايقين بكم من شحال هادي. المهم خوتي العزاز، كنشكركم بزاف، الله يكبر بكم. اخواني مازال ما داروش لايكات هذه القناة هذه، عطونا الاشتراك. اللي مازال ما اشتركش يشترك في هذه القناه، لايكات لايكات اخوتي باش نزيدوا ندفعوا هذه القناة هذه ان شاء الله. تبارك الله عليكم. كان معكم خوكم العسكري، السلام عليكم.